هو اللي نطلبه من الشباب الجزائري، ما تكونوش قليل الرجاء، ما تكونوش قليل الرجاء، ما تتذمروش اللي تجيكم الحاجة اللي تجيكم تهزكم. كونوا كيما الجبل تاع جرجره، كيما الجبل تاع الورشاريس، كون كيما الجبل، حاجة ما تاثرش عليك. يكون عندك عجز مادي بصح ما تنجمش تقول اودي ça y est انتهت الحياة بالنسبة ليا، avancer. مريض يليق لك تتجاوز المرحلة تاع المرض وتتجاوز هذيك الفوبيا تاع المرض. يليق لك 80% الارادة تجي من عندك، 80% تجي من عندك.